الأشرف بالتحديد من أجمل مكان في العالم، خيمة الشهيد العزيز صفاء السراي. أسعد الله تعالى مساءكم بكل خير من النجف الأشرف. هنا أحييكم في افتتاحية بطولة كأس الخليج 24، الافتتاحية التي تضم مباراة منتخبنا الوطني العراقي أمام صاحب الأرض والدار والجمهور الأدعم القطري منتخب العراق، بمن حضر يلعب في هذه المباراة مع أمنيات من هناك من ساحات التحرير في محافظات الوسط والجنوب، من بغداد، من الحلة، من الناصرية، من البصرة، من الكوت، من هنا من النجف. نتمنى من الله العلي القدير أن يتوفق المنتخب العراقي في هذه المباراة، خصوصا وإنه يلعب بأسماء يعاني حقيقة من بدلاء 8 أو 9 لاعبين غائبين عن التشكيلة الأساسية، لكن نقول بلهجة شعبية بسيطة: الخير بموجود والجود. هنا جلال حسن في حراسة المرمى، من الجهة اليمنى مصطفى محمد، من الجهة اليسرى علي عدنان، قلبي الدفاع ميثم جبار أحمد إبراهيم، والشريف عبد الكاظم محمد رضا حسين حمود في خط الوسط، أمامهم إبراهيم بايش ومحمد قاسم وميمي، وحيدا في مقدمة خط الهجوم مهند علي. أما المنتخب القطري يلعب بأسماء محترفة مع